سلام البنات، واش راكم؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا كامل بخير. مرحبا بكم دون اون نوفيل فيديو. لا فيديو تاع اليوم سنيتوها بزاف وقعدت انا نصمت عليكم ولا حوايجي صراو وما درتها لكمش. جا الوقت وهاني درتها لكم. مالغري راح نهضر لكم بخشمي باسكو راني انا مقفوله في حاله، مي قلت ما نزيدش نصمت عليهم اكثر. لا فيديو تاع اليوم راح تكون على الكوسميتيك اللي ديتو في جهازي. راح نعت لكم واش ديت، مي مانيش حنعتهم لكم هكا ديكام. راح نعت لكم دي برودوي كيفاش نستعملوهم، يعني وحدهم مثلا الجسم واش نحتاجوا له، الوجه واش نحتاجوا له. حبيت نبريزونتي لكم برك هاد لاغام هكا تاع نيفيا كيفاش راني حنحطها. شريت لها هاد الكوفري هكا تاع نيفيا، هي لاغام الوحيده اللي كنت شريت منها حوايج بزاف. الكوفري كيجي مكتوب فيه نيفيا طول، وفوالا شريت فيه هكا دي ستيك جل دوش منا. وما ننصحكمش بالحاجه هذه بزاف باسكو باش ديري اون غام فريمون تسقاملك وتضطري انك تشري حوايج تكوني ما تستعمليهمش. على بها ننصحكم انكم تشريو واش تحتاجوا برك. صح لا غام هكا تجي بريزونطاسيون مليحه، من بعد ما تلقاوش الروح. وكنت صورت لكم تاني ستللو كيفاش بريزونطيت فيهم ويتو، مي جات له كيفاش غطيتهم تو اللي استعملته. ومي جات لا فيديو كراف طويله، جات فيها 37 دقيقه، ما قدرتش نحطها لكم كامله. الوغ في كل لا فيديو جات طويله قررت اني كيفاش زينت ستلل والنصائح تاع بما خصوص التزيين وكيفاش تحطهم ايتو ندير لهم لكم اون ستوري في الانستغرام. الوغ ما تنساوش تروحوا تشتركوا في الانستغرام تاعي اللي نخلي لكم الرابط تاعو في صندوق الوصف. اما لي ستوري راح نبداهم غدوه ان شاء الله على 3 تاع العشيه. كونوا في الموعد. اول حاجه نبداو بها هما البرودوي تاع الوجه. كنت شريت هادوما لي ماسك اللي يديروا ب 10000 برك تاع هذه لا مارك. شريتهم في زوج تاع الطين الاخضر باسكو انا عندي البشره دهنيه لازم لها الطين باش ينشفها لي. هذا اللي منا بالماء اللي يعني نقيس فيه بالماء ورد، والاخر بالارغان. وكاين تاني هاد الجل لو ماسك هذايا جاي مخدوم من الجل تاع لالوي فيغا. هذا كنت استعملته من قبل يعني، وزدت شريت واحد منه لجهازي. هايل فريمون، يعطي واحد ليدغاطاسيون للوجه، يرطب الوجه وتاني كينحي لك الحب. وعلى بالكم بالفوائد تاع لالوي فيغا للوجه، وانا من الناس اللي نحب نستعملها بزاف على وجهي باسكو نحسها تعطاني هذاك ليفي اللي يبان ويبان ليه ليه. فوالا هاوليكم لو ماسك كيفاش يجي من الداخل، يدير ب50,000. وتاني عندي هاد السيروم هدايا تاع لا مارك روشان، هذا تاني تاع لالوي فيغا. هذا سبيسيالمون لتفتيح البشره، ينحي لي تراس هذوك تاع الشمس. سورتو في الوقت هذا في الربيع نحتاجوه بزاف. هذا كنت شريته هو يدير ب75,000، مي كنت شريته بروموسيون كوسميتيك في المارشي تاع الخروب ب50,000. واش كاين تاني؟ عندنا هاد السيروم تاع لالوي فيغا تاني، هذا راني نستعمل فيه دركا وشريت منه باطا لجهازي ب70,000. هاوليكم كيفاش يجي. روماركيتو بلي فريمون تاع صح نحب لالوي فيغا بزاف وهي والكونكومبر باسكو نحسهم يولموا بزاف لا بو غراس. عندي هذا الكوماج هدايا اللي نقشروا به وجهنا. البشره الدهنيه تحتاج بزاف القشور على جال على المقشر باردون، على جال لي بوين نوار، والبشره الجافه على جال باش تنحي هذاك القشور اللي يديروا الوجه. عندي هذا تاع دوف تاع الكونكومبر ينحي لكم فريمون القشور وهايل بزاف. وعندي هذا تاع نيفيا فوالا جاي هكا انوار، هذا اللي اسمه ميسيلر. يقشر تاني مليح. هضروا لي برك عليه، انا جامي استعملته الحق. شريته طل وخبيته لجهازي. هذا يدير نورمالمون ب90,000 لما كذبنيش ربي. شريته من الكوسميتيك تاع تمام، جاي في الدقسي رود ناف، هو اللي شريت من عنده لاغام تاع نيفيا. عندي هذا البلاك ماسك، هذا صاحبه البشره الدهنيه على بالهم بلي حاجه لازمه ينحيو به لي بوين نوار سورتو تاع الخشم هذوك اللي يجيو رقاق، مي اللي يكونوا خشان لازمهم هذوك الحدايد دوك نعتهم لكم. عندي تاني هذا الديماكيون، هذا اللي يجي زيت ويجي ماء وزيت هكاك، شغل الزيت يطلع وحده والماء يقعد لتحت. تاع نيفيا تاني، هذا كنت شريته ب75,000.
فوالا. عندي هاد لوميسيلير تاني ديماكيون تاع تاع فينوس باردون يدير ب25,000. هذا يهبل وما كانش واحد يضاهيه، لا نيفيا لا حتى حاجه واحده اخرى. رخيص، ما يخرجش الحب، ينحي المكياج، يديماكي ميم المكياج واتر بروف، يديماكي باردون الوجه كامل. كيما كاين تاع نيفيا كاين سبيسيال تاع العينين، وكاين تاع البشره وحدها. هذا فينوس ينحي الوجه، ينحي العينين، ينحي كلش. وان بليس شوفوا تاع نيفيا كيفاش صغير، وهذا فينوس كبير. هذاك ب75,000 وهذا ب25,000. سي بوغ سا قلت لكم ما تشريوش لي غام، باسكو راحين تضطروا تشريو حوايج غاليين وعندهم البدائل تاعهم. عندي هاد القاروره هذه تاع الفيتامين سي، باسكو انا من عشاق اللي في اللي يمدوا الفيتامين سي للبشره، يعطيها واحد النضاره مش نورمال. شيتو ب20,000. عندي هاد الجل نيتوايون هذا تاع نيتروجينا، جاي سكراب هكا، فوالا مقشر يعني. هو نيتواي الوجه ويقشر الوجه تاني. يستعمل خطره واحده في النهار. هذا اللي يعرفوني مليح ويتبعوني على بالهم باللي ما نستغناش عليه. عندي هاد الفوريو هذه نخدم بها دركا، وراح نديها تاني معايا في جهازي. في لاغام نيتروجينا عندي تاني واحد الغسول واحد اخر تاني ما لقيتوش هنايا كي كنت نفيلمي لكم. كاين هذا هادو اللي نحيو بهم لي بوان واغ، يجيو كان حدايد سبيسيال تاع لي بوان واغ. شريتهم ب15 ميل من كوسميتيك تاع المارشي في الخروب. هادو ينحيو لي بوان واغ اللي يكون الراس تاعهم خشين حاشاكم، كي ديروهم ينحيوهم. عندي لا كريم ادغاطون تاع الوجه هذه والجسم، انا نستعملها غير لوجهي سوفت. نيفيا هذه تقدروا ديروها برا وما تكحلكمش، مش كيما نيفيا الزرقاء اللي تكون ماهيش سوفت، هذيك تكحل. هذيك تاع الليل برك، مي هذه تاع الليل والنهار. عندي هاد لاباغاي هذه تاني اللي يغسلوا بها الوجه، مي انا نستعملها بوكو بليس بهذا الراس هذا اللي ندير به مساج الوجهي. فوالا هاوليكم كيفاش يدور. هذه كنت شريتها في لاباغاي تاع براون، جات معاها لاباغاي تاع ليبيلاسيون ومعها بزاف ليتات. عندي تاني الماورد هذا، مي انا ما نستعملوش لوجهي، على بالكم باللي قلت لكم من قبل باللي في وجهي نحط غير الماورد اللي يكون مقطر. هذا تاع اولاي شريته باسكو نحب نيتواي به لي زيسال تاعي مورا ما ندخل، يعني مورا ما ندخل للدار. عندي الصابونه تاع الشب هذه كامل هضروا عليها وقالوا بلي بزاف مفيدات، تغسيغي لي بوغ اللي كيجيو في الوجه، يعني تقفل المسامات هذوك. مي مازلت ما جربتهاش، كي نجربها مورا من الزواج ان شاء الله نحط لكم في الانستغرام. بالمناسبه اللي ماهيش مابونيتني في الانستغرام راهي تراطي بزاف، وكما على بالكم راهو قرب عرسي وقريب نروح من اليوتيوب لفتره، لذلك روحوا تبعوني في الانستغرام نكتبه لكم هنا. كاين هادو اللي نخلطوا فيهم الوصفات الطبيعيه، تجي الطاسه والوحيد اللي نكيلو بيهم ويتو. هادو تاني نحب ندير بزاف الوصفات الطبيعيه، شيتهم ب12,000. عندي هادو لي لانجات ديماكيونت هادو تاع كونفور، يديماكيو هادو تاني سوبر بيان، يديروا غير ب10,000. هادو تحتاجوهم في الايامات الاولين تاع الزواج، تستغنيو على هذا باسكو لازم معاه لي كوطون ديسك. مي هادو في الايامات الاولين تاع الزواج غير جوست تحطوهم برك فوق لا طابل دو نوي، كي تجيو حترقدوا خلاص تعقبوا نكود لانجات على وجهكم وراح المكياج. ابخي بعد ما خلصنا الوجه نجيو للاسنان. انا هنايا قبل ما نبدا نهضر لكم خاصني باند بوش مازلت ما شريتوش، كي بديت نفيلمي لا فيديو باش تفكرتوا. اللي قصد ديو دونتيفريس، انا في جهازي مخبيه زوج، وحده وهذه تاع اكسترا تاع الفحم باسكو تبيض بزاف السنين. ديو تاني البروسادون، تخصكم تاني الريحه تاع الفم. وليب اويل هذا تاع روبي روز هايل يرطب الشوارب مش نورمال. وعندي هذا البوماليفغ تاني تاع نيفيا، شريته مع لاغام تاع نيفيا مازال ما تستيتوش. هذا جاي كولوري، مي باغ كونطخ الليب اويل تاع روبي روز يجي ترانسبارون. دوكا نروحوا للحوايج كابيلير. عندي اول حاجه هاد لو ماسك هدايا تاع غليس اللي يجي للشعر اللي يكون كولوري. فوالا الباطه تاعو كبيره ويدير غير ب55,000. كاين هذه شامبو تاع غليس دير ب35,000. الحاجه الوحيده اللي ما تعجبنيش فيها انها ما ترغونش، وهما يقولوا شامبو اللي تعود ما ترغونش ما تهلكش الشعر، مي انا ما نحس شعري نضف سورتو كي نكون مدايره ماسك تاع زيت. عندي هذه تاني تاع الفيف، انا الحق جيت حنشري الساف غلطت هزيت هذه الفيف. عندي هذا البروتيكتور هذا دو شالور تاع فيولا، ديروه قبل ما تجبدوا شعركم، يبروتيجي لكم شعركم من الحراره تاع ليسور. يدير ب45,000. هذا تاع فيولا بروتيكتور تيرميك. وكاين هذا زيت تاع لوفينا هذا تاع جوز الهند يرطب الشعر على الكيف. هادو شريتهم باش مورا زواج كي نولي ندير حمامات زيتيه لشعري. عندي هذا زيت اللوز تاني فوالا من نفس لا مارك نورمالمون لوفينا باد. كاين تاني هذا الزيت تاع زبده الشيا،
هاوليكم بخلاصه زبده الشيا. قالوا يطول الشعر، شريته باش نتاستيه. نسيت ما قلت لكمش، هذوك الزيوت هذوك تاع لوفينا نورمالمون يديروا الواحد ب 15 ميل، والشامبو تاع الفيف نورمالمون دير ب 60,000. وعندي هاد لو ماسك هدايا تاع فينوس يدير ب10,000، نموت عليه. نحب نديرو ورا ما نخرج من الدوش باسكو نحسو يسلك لي شعري بخلاصه زبده الشيا تاني. هذا اكتشفته العام اللي فات، من تما وانا كل ما يخلص لي نعاود نشريه. كاينه هاد الشامبو هديه تاع ايف روشي تاع لافوكادو، انا مازلت ما تستيتهاش، هذه كان جاتني كادو من فرنسا. دركا مازلت ما تستيتهاش، نتستيها ان شاء الله ونقول لكم. فوالا هاوليكم كيفاش جايه. بصح كاينه لا ميزون ايفغوشي هنايا في الجزائر في قسنطينه في سيدي مبروك. تلقاو لي بخي نورمالمون فيها ملاح، باسكو يكونوا برومييرمون ماشي كيما كتروحوا تشريو من الحوانت، يكونوا دوزيامون يجيو شويه طالعين. عندي هاد الشامبو هذه اللي كنت شريتها باش نخليها في لادوش برك، ومالغري شكروها حبيت نتيستيها تاع هاد لا مارك، مي وليت قلت نخبيها في جهازي نخليها في لادوش باسكو رخيصه دير غير ب 15,000. ما تدريش باه ما يدوشليش المسيو بالشامبو تاعي. ابخي دوكا نروحوا للحوايج اللي يحتاجوهم في الجسم تاعنا. مي راح نهضر لكم على الحوايج اللي تحتاجوهم في نزع الشعر. هما الاولين، اول حاجه تحتاجوا الطالك تاع لي بيبي، تلقاوه يدير ب 15,000 هذه لا مارك. تحتاجوا لي ريشارج تاع لاباراي تاعكم مهما كانت لاباراي اللي ديتوها. انا هنايا كنت شريت غير هذه لي ريشارج تاع لاباراي اللي جي تاع لا سيرشوت، مازلت ما شريتش لي ريشارج تاع الوكس. هاي ليكم لاباراي تعمروها بلي ريشارج، وننصحكم بلا مارك ستاربيل باسكو هي اللي بزاف مليحه في لي برودوي تاع نزع الشعر. وتشريو معاهم هذوك لي بوندلات تاعهم، هذيك الوحده الغوشارج نورمالمون داير 25,000 ولي بوندلات ب 25,000. كاين هاد لاسيغ السائله هذه تاع ميم تاني، ويجيو معها لي بوندلات تاعها تنحي على الكيف، مي انا زرقت لي لي زيسال تاعي كي استعملتها. وكاين هذا الزيت تاع لوفينا، هذا لي زيت الفازلين اللي معروف باللي يديروه بعد نزع الشعر باش ما يدير لكمش هذاك جلد الدجاجه. هذا لازم يكون عندكم البنات، لازمكم تشريوه، سينو دوك نعطيكم البديل تاعو. هذا يدير ب 25,000، قرعه كبيره وتحكم لكم بزاف، وتقدروا ديروها ميم كل يوم، يرطب ويحمي الجسم تاعكم. سينو تقدروا تشريو هذا تاع فينوس وتستغناو على المرطب تاع الجسم تاعكم، ترطبوا به وديروه تاني بعد نزع الشعر باسكو ما يديرش تهيجات، خاطر زيرو بارابين وزيرو الكول. هذا تاع جونسون، انا نحب هذايا الغوز باسكو ما يجي فيه حتى ريحه. باغ كونطخ هذاك الفاغ يجي فيه ريحه هكا. وكاين هاد لا موس دو دوش هديه تاع فينوس اللي تستعمل تاني موس ديبيلاسيون. هاي لكم هنايا من لورا مكتوبه فيها بلي تجي موس ديبيلاسيون تاني. انا كنت شريتها ب 25,000 من كوسميتيك في المارشي تاع الخروب، وكاين وين يبيعوها حتى ل 45,000. يعني كي تجيو تشريو لي كوسميتيك شوفوا من واحد للاخر. كاين لي جيلات باسكو على بالكم مهما يكونوا عندنا طرق نزع الشعر، الجيلات لازم تكون. وشنو تحتاجوا؟ جيلات اللي تكون كيما هادو يجي فيها 5 لام تاع فينوس، ننصحكم بهم بزاف. الباكي هكا يدير ب 25,000، شريتو من الكوسميتيك تاع تمام تاني تدقسي. كاين هاد الالسان هذه لاصيغ فخوات، انا ما نستغناش عليها باسكو هذه بديت بها وتعلمت بها نحي بها. الوغ دركا مهما يكونوا عندي لي زاباري بصح نحبها تكون كاينه اكوتي كي نكون مزروبه، يدي خفيفه فيها. كاين لي فلامينغو هادو تاني اللي كنت شريت باكي هكا فيه 3 نورمالمون ب 15,000 من كوسميتيك تاع 10,000 في المارشي تاع الخروب. فوالا حوليكم تاع هذه لا مارك. مي هادو البنات كاش نهار كي نبدا نستعملهم نحط لكم في الانستغرام طريقه الاستعمال تاعهم باسكو عندهم طريقه استعمال لازم تبدلوهاش. دركا بعد ما خلصنا نزع الشعريتو نروحوا لي جال دوش. اول جال دوش حبيت نهضر لكم عليه، هو احنا نهضر لكم على كاتيجوري شويه غاليه وشو كاين اللي شويه رخيص. كاين هذا تاع انرجي فخوي يدير ب 75,000، قرعه كبيره فريمون. فوالا هاوليكم تاع التوت البري، هذا الريحه تاعو تهبل. وانرجي فخوي لا مارك معروفه وعلى بالكم باللي الريحه تاعها. شوفوا في لي شامبو ولا ديروها في الشعر تقعد في الشعر، ديروها في الجسم تقعد في الجسم، ننصحكم بهذا. كاين هذا تاع ايفغوشي تاني كان جاني كادو باسكو لا غام كامله جاتني كادو. هاوليكم ما على بالي قداه يدير هنايا في الجزائر. هذا جايب خلاصه زيت الارغان، مكتوب فيه باللي يرطب البشره. ابخي كاينين هادو اللي كنت شريتهم انا بنا
كاين هذا تاع بوتي مارسيي، كنت شميت هادو في زوج وما قدرتش ما نجيبهمش في زوج باسكو ريحتهم تهبل. كاينه هذه سيتون بغيم دودوش، هذه تدار غير في الصيف ما تدارش في الشتاء تحتاجوا جل دوش اللي يكون كريم دودوش باسكو باه يعاونكم على ترطيب الجسم. وكاين هذا اللي جاي جل دوش ماهوش كريم دودوش، هذا باغ كونطخ هذا تقدروا ديروه في الشتاء باسكو يجي شويه مركز على لا بروم تاع بوتي مارسيي مافي روز. في زوج جايين من نفس لاغام مافي روز بهذا بالاخر فوالا. ابخي كاين هادو كنت شريته ب65,000 والاخر ب55,000. وكاين هذا تاع نيفيا اللي جاي كبير فريمون، هذا نورمالمون يدير ب55,000. نيفيا سوفت هذا تاني كريم. باغ كونطخ هذا تاع الشتاء يوالم الشتاء بيان باسكو جاي كريم دودوش يعني يرطب لكم الجسم تاعكم، تقدروا تستغناو وراه مام على الماء. وكاين هاد لاغام تاع كوتيج هادي لي فريمون باكاجينغ تاعها واعر يهبل تقدروا تستخدموه ميم كي تنحيو القرع تخدموا. انا خممت اني ندير فيه لي فيرني تاعي نستفهم فيه. كاين هذا اللي جاي بالبيستاش ونواد كاجو، وكاين هذا اللي جاي بخلاصه الياسمين هذاك لي دكور والاخر جل دوش. كاين هذا جل دوش والاخر كريم دودوش، واللي في النص جاي مقشر للجسم كامل من لاغام تاع كوتيج. هاد الكوفري كنت شريته هكا ب165,000 فوالا. شريته من المارشي تاع الخروب من الحانوت اللي قدام الكوسميتيك اللي جاي قدام تاع 10,000 بعد. دوكا نروح لي بوتي بري باردون. كاين هذا تاع فينوس، هذا يهبل، هذا تقول نشربه صدقوني يحللكم الشهيه انكم تشربوه. جاي تاع الفراز يريح بيان مي هذا تاع كل يوم. هذوك اللي رجال دوش تقدروا تستخدموا بهم يعني كي تعود عندكم دوش اسبوعي، مي هذا تاع كل يوم كي تجيو حتشلوا روحكم برك. وكاين هذا تاع لوبيليا تاني في زوج يديروا 10,000 بيان يريحوا على الكيف. مي الحاجه اللي متعجبنيش فيهم ما يقعدوش بزاف في الجسم. نروحوا لمرطب الجسم، حليب مرطب للجسم. كاين هذا تاع افغوشي اللي كان جاني كيف كادو، هذا تبع اللاغام الاخرى بعد تاع الجلدوش بلا ارغان تاني. شوفوا شكله يعني باين بلي يرطب من شكله هكا من التكستور تاعو باين بلي يرطب. مازلت ما استعملتوش تاني مورا الزواج نعطيكم رايي فيه في الانستغرام. كاين هذا تاع انرجي فخوي اللي هبل هذا ب120,000. كنت جربته خطره في يدي ريحته قعدت لي. هذا تاع الويل دو كوكو وزيت الارغان. هاوليكم كيفاش يجي. انا انرجي فخوي تعجبني في الرابور كاليتي في البري شويه زايده. هذا يدير ب120,000 وتاني في الباكاجينغ. شوفوا الباكاجينغ تاعهم كيف هايل يعني يحللكم الشهيه انكم ديروه. دوكا كاين هذا اللي نحس البري تاعو شويه ماهوش في متناول الجميع مي الكاليتي تستاهل البري. هذا تاع فيكتوريا سيكريت، هذا يدير ب250,000 فوالا. هاوليكم مي تولهوا يا البنات باسكو دوكا في الكورونا راهم يدوروا غير الكونتر فاسون ماهوش يدور سما ما عادوش يهبطوا كابا ماهوش يدور لوريجينال. تولهوا كي تجيو تشريو من عند واحد كونفيونس باسكو 250,000 كاميم راهي دراهم. ومعاه لا بروم دو كور تاعو من نفس لاغام هادو في زوج. لا بروم هذه تاني ريحتها تهبل، ريحتها كجايه سكري وماهيش هذيك ثقيله اللي تخنق. كنت شريتها تاني ب250,000 فوالا. هامليكم تحبوا ديروا عليهم كابتيغ ديكرون هادو اللي ما عندهاش باش تشري عطر يكون اوريجينال ليله العمر ننصحها بزاف به. وكاين هذا اللي يجي فيه اللي ادغاطون هذا في الكوفري هذا يعني تاع كوتيج تاني. كوتيج ماركه معروفه سيرتو بلي جلدوش تاعها بلي ريحتهم تقعد ولي بارفان تاعهم يصلحوهم. الجلدوش يجي ريحته اون ديري بارفان. وكاين تاني مرطبات الجسم تاعهم تاني يهضروا عليهم يقولوا ملاح. انا اول مره حنجربهم. دوكا نروحوا اللي جايين بوتي بري. كاين هادوما في زوج اللي يديروا ب10,000. كاين هذا تاع فازلين اللي جاي فيها بيتخاز، هذا هايل فريمون يرطب باسكو نستعملوه انا دركا في الدار. وكاين هذا اللي هو حليب تاع لي بيبي فريمون يهبلوا تقدروا تستعملوه ميم يدي ماكيي. وكاين هذه اللي ما عجبتنيش خلاص كنت هضرت عليها ديجا في الانستغرام ما عجبتنيش ريحتها كي ديروها اون ديري درتو كريم ايبيلاتوار ريحتها تعيف. ما ننصحكمش بها لا مارك هذه باسكو
فاشله. انا بوغ موا شريت تاع بروتيليس باسكو مجربتها ريحتها مليحه. وكاينه هذه بوتي مارسي، هذه الترطيب تاعها بزاف عالي. جو بونس كنتو شفتوها اليوتيوبرز بريسك كامل هضروا عليها باسكو فريمون مليحه. دير ب 45000 والترطيب تاعها يدوم 24 ساعه. وصح يدكم تقعد رطبه مش نورمال 24 ساعه. دوكا نروحو نهضروا على لي بروم دو كور. مادام كوني هضرت لكم على هذه تاع فيكتوريا سيكريت. كاين البدائل تاعها 250000 قلت لكم ماهيش في متناول الجميع. كاين البدائل تاعها اللي جايين رخاص وريحتهم ديقه كيما هذه اللي جايه في النص. هذه الفاغ ريحتها تقتل صدقوني تهبل. هذه ب 80000. كنت كي شفت لا كولور تاعها ما كنتش راح نشمها وبعد قلت والله غير نشمها باسكو لا كولور ما عجبتنيش. مي كي شميتها عشقت فيها وتزيد تجي بريونتي فيها واحد لي باي هكا يقعدوا في الكور. وكاينه هذيك تاع ليلاس هذيك تريح لي فلور. كاينه ايمانويل جان كاينه لي صعب بزاف لي مارك تاع لي فرفاشه. هادو كامل يديروا ب 100000 وفيهم فريمون لي ملاح على المنطقه الحساسه. مالغري انا كنت تخلط بزاف في هذيك المنطقه مي كاينين حوايج اللي يكونوا لازمين. كاين هذا نيفيا انتيمو ننصحكم به خير من سالفوغال باسكو سالفوغال يكون شويه قوي على العروسه في اليومات الاولين تاع الزواج. الوغ ننصحكم بهذا نيفيا انتيمو. كاين ديودورون انتيم حاجه لازمه اي وحده مزوجه لازمها ديودورون انتيم. كاين هذه لا مارك ايفيدونس وعندي وحده اخرى تاع فام فريش ما على باليش وين هي ما لقيتهاش. هذه ريحتها تهبل. وكاين هذا بو بارفي اللي هو سوا ديزون اون كريم اكليرسيسونت لي زون انتيم. مي كامل اللي جربوه قالوا لي بلي ما يكليرسي ما والو. يعني في الكوتي تاع التبييض ما تسناوش منه يبيض لكم. مي في الكوتي تاع ادغاتاسيون يرطب بزاف المنطقه الحساسه. الوغ ننصحكم به في الكوتي تاع الادغاتاسيون باسكو جربته مليح صح. ومام لا كوزين تاعي نصحتني به. اسمع لقيتو شريوه يدير ب 45000. لانتيمو يدير ب 95000 وايفيدونس ب 75000. كاين هادو ما اوان لي بروتيج كيلوت هادو تاني لازم يكونوا كاينين. وانا ننصح مام العازبات انهم ما يستغناوش عليهم باسكو يعاونوا هذيك المنطقه باش ما تحكمش الرطوبه. وتاني لازمكم تديو لي سيرفيات لو كان باكي واحد. دوكا نروحوا لي كوسميتيك اللي جايين منه ومنا ما ينتميو لحتى عائله. عندي هاد الكوفري تاني اللي كان جاني كادو من لا فرنسا. هذا جاي فيه هذيك القرعه ترونسبارونت تاعي تبان جال دوش الاخرى لي ديكور وفيه سال دو بان وفيه هذيك لو فلور دو دوش تاع هذه لا مارك. انا جامي تيستيتو مي كي نجربو تاني نعطيكم رايي فيه. هي لا بريزونطاسيون تاعو مليحه. دركا نروحو لي ديودورون. في لي ديودورون باه نتفاهموا على حاجه كاينين لي ديودورون اللي يمنعوا التعرق وكاينين لي ديودورون اللي ينحيو رائحه العرق. كيما هذه نيفيا تمنع التعرق. هذه بيلا و باسيون تاع لا ميزون فرانكو اوليفي. لا فرانكو اوليفي معروفه باللي روايح تاعها بزاف هايلين. نيفيا 45000. هادوك بيلا في زوج والله ما على بالي باسكو فرانك اوليفي في زوج ماشي انا شريتهم كانوا جاوني كادو. فيرونا هذيك دير ب 15000 تهبل منتوج بلادي. هذه بوتي مارسي عشقي ب 45000. هذه تاع الرمان ريحتها تهبل. وكاينه هذه لوف اللي كنت شريتها باش نمدها ومن بعد عجبتني ريحتها باسكو تريح هذيك الريحه تاع النقاء تريح ريحه النظافه وليت كاع رديتها. كاينه هاد ستيك دو دورون هذه تاني تاع ريكسونا. هذه يا البنات ديكا هذه اشريوها على ضمانتي. هي صح شويه غاليه بلاك دير 75000 بصح ديكا ستيك وجايه ديودورون تاني. ايماجينيو نهار العقد تاعي درت بيها ولبست حوايج يقعدوا يريحوا بها ولبست البيجامه وغسلت البيجامه عاودت لبستها وقعدت فيها الريحه تاعها هذه تهبل. وكاين هذه النيفيا مي انا النيفيا ندير تاع الرجاله باسكو يكليرسي لي زيسيل يعني يبيضهم شويه. ننصحكم بزاف بزاف بهذا تاع نيفيا تاع الرجاله. دوكا نروحوا لهادو الحوايج. اول حاجه عندي يعني هادو كوسميتيكات ما ينتميو لحتى حاجه. عندي صابون البلدي هذا اللي ما نستغناش عليه انايا في لادوش تاعي باسكو نحسو يجبد هذوك الزيوت والخماش كامل من البشره. يدير هذا ب 15000. هذه لا مارك. وكاين هذا اللي مكتوب فيه صابون زاير هذاك البلدي وهذا صابون زاير هما نفس الصابون قاعده نعطيكم في لي مارك برك. هذا يدير ب 10000. كنت شريته من الحانوت الجنان اللي حل في الجنان تاع الميلتخاز في الخروب ب 10000. عندي هذا السيروم تاع لي لونتي تاعي يدير ب 15000. عندي هادو لي دو باكي تاع لانجات وعندي هذا الباكي تاع البابي مشوار شريته ب 10000 من بازار ابو اسحاق. عندي هذيك الكاسه اللي تنحي الدود شرينا كيفها تهبل ب 10000 من ابو اسحاق. كاين هاد لي كوطون هادوما اللي نحيو بهم صبغه من الضفارتين. كاين هادو صابونات ابو سعد اللي يجيو هكا مشكلين ريحتهم مليحه. عندي لي كوطون تيج عندي كوطون هذاك
كوطونتي شريت هاد الباكي اللي يجي كبير ديريكت، وهذاك الكوطون يعني شريته باش نخليه في الدار. وعندي هاد لوت كولون هذايا اللي يعطروا به الافريشه، وكاين هذا الجل لوفينا هو اود كولون او ميم طون. فوالا هذا تاع لي كوطون تاني شريته من بازار ابو اسحاق ب10,000. قادره تجرحي مع قادره نستعملو لاي حاجه. كاين هاد لا كريم هذه تاع مزيلة روائح الأقدام تاع كنت شريتها من عنابة، شريتها ب10,000. كي ديروها ما تخليش رجلكم دير الريحه هذه، انا نحسها ماست هاف. وكاين هاد لا مارك تاني عندهم كريمه ضد التشققات، كامل شكروها وقالوا باللي مليحه. وبالنسبه للبريزونطاسيون تاعهم البنات تقدروا تخرجوهم في دي بوكس كيما هكا ولا في اسلل. كيما كنت نصحتكم في بدايه الفيديو، اخطاكم من انكم تشريو لي غام هادو باسكو يديبوا لكم دراهم فريمون، وتشريو حوايج كنتوا قادرين تستغناو عليهم ولا تلقاوهم بكاليتي ارخص في بلايص وحايد اخرين. كاينين هكا شويه لي كوسميتيك اللي ما قدرتش نعتهم لكم نظرا انه الفيديو جات كراف طويله، خيرت اني نعت لكم النيسيسير. الوغ نخليكم نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. ما تنساوش تروحوا تابونيوني في الانستغرام باسكو اللي مش مابونيتني تما راهي تعطي يومياتي، وتاني هادو لي كوسميتيك كامل حنا عندكم طريقه الاستعمال تما. نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.